نتمالي أبزو قحليتي عتقات فانو بر مريم كبابيون تقصاصيروم ودورد بهزب جمع أورمو والتان كويناتن تشلمو بريزيدنت جو بايدن بحمام كانسر تطقعو كابتن إبراهيم تراوري مدب حانت أفريكا نعالو مقاويحوم سلام تناننا بزلهم ويبزحهم كبراتن كبرانن هذه رورا ميدايو انه زيناتات زعلت بأرست زينان فليمنا يولنا سناي مكتتال نتمالي أبزو قحليتي عتقات فانو بري مريم كبابيون تقصاصيروم أب برخاتات سمين انكساقسو زغني عتقات فانو دحري يتي مسوحات ركب جميروم تبايلو زور يلوم بأنفت معراب والقايتن حمران مسعطقات دمك أزولو كواغون زوبا معراب كقوصاصرون بأنفت سميناو معراب دما نابك لاغلتك كزكوردون مسعطقات تግራይ ركب كغبرون مدب كم زحازو تغليصو نايزي منقسقاسوم مقصلتا دما تماري كبابتات بري مريم تقصاصيروم وحديروم لو أب بري مريم حاصير أوبريشن زغبرون تخونو مولاتي بلاينه نزتباله نبار أبال بأدينن أم حداري بر مريمن قاتلهم ولو أب كبابتات بري مريمن عدرك أين زلو ناي منغست عتقات مالتون أخبرت سلام بوليسن ملشان إدم كيبو إن أوجو وعيلهم اللوم نزي سمعوا عتقات منغست محران برخان ناب كتم عدرك عين تبتاتينوم حاديموم لوم اتي اب كتم عدرك عايز نبر اخبار سلام بوليسن ملشان دما ناب كتم ماي صبري اتيلوم مزي بستتحازه اب العلاي صلمتي زنبروا عتقات محرام ناب كتم عد سلام نهزوس اخيبا تصويحهم كيدوم اللوم أبتا خيبان وتادراو تلخو سلزلو نمدلاون بزعبو نموقعين موخانو تناقيرو ملوم ودو ورد بهزبي جمع أورومو والتان كويناتن تشلمو أب جمع يكايد أبزلو أخيبان بريزيدنت كزيوم محرار كلل تقراي ليتنال جنرال تادس وردم كاب هزبي جمع أورومو ناي كويناتن والتان وهبتو تبركتلوم بريزيدنت كزيوم محرار تقراي جنرال تادس ورده تمالي 10 قنبوت كلتشحن 10 شعاتن عامة مرت أماسيو ناب كل الأوروميا كتما جمعاتلوم بريزيدنت كزيوم محرار تقراي جنرال تادس ورده أب زمن سلطانو نفلما أوان ناب كل الأوروميان تقعز هزبي أوروميا كتما جمع فلياك قبلا سناديوم تقبلوهم أبتي مقبل مدرخ بحلاوي لباساتن قيسن زملسا قراز أورومو بحال أورومو بزمتن لكعو سدالو مرها قبرتاتن نجنرال تادس زغبلو عبي تعدن بركز زبلو لعلوات مرحاتن ترخيبهم جنرال تحدث ورده ناب جمع زمر حلو مخنيات كأن كابلومي جميرون خلتهم عالتات نزكايد مدرخ سققر سرعات مقبي تروفات لمعاتن مدرخ قمقام نايت الشعات توارح فتسامنة كوميشن مرار حسرح سقعات حادقة إثيوبيان ناي كبرقاشا خوينو بستقبر اللعود مايوم أبتمرها قبري كم هاقر بمقبر سخان مخال استخايرو سعارتاتن استرخبوا لمرتاتن بسفيحو كجنجمو تسبيت كبر بريزيدنت جو بايدن بحمام كانسر تتقعهم نبر بريزيدنت حورات منقسات أمريكا جو بايدن بحمام كانسر كم تتقع بيت صحفته فليتوم اتود 80 كلتن عمت جو بايدن بخبيد كانسر بروستيت كم تتقعن اتوم بكانسر تتقعو هايتات دما ناب عصمتو كم تزرقحون تغليصوم
ብርኪ ካንሰረት ፕሬዚደንት ልዑል ምዃኑ ዝተገለጸ ኮይኑ ብዛዕባቲ ይግበረሉ ዘሎ ኣማራጽታት ሕክምና ከዓ ምስ ስድርኡ ይመኻኸር ከም ዘሎ ኣሶሼትድ ፕረስ ጸብጺቡ። ካፒቴን ኢብራሂም ትራኦሬ መደብ ሓንቲ ኣፍሪካ ንዓለም ኣቃሊሑ። እቲ ኣብ ግዜ ንእስነቱ ፕሬዚደንት ሓንቲ ዝተጎሳቆለት ሃገር ንምዃን ብሓይሊ ዝተቆናጠጠ ሕልሙን ሕልም ዓዱን ኣብ ውሕዳት ዓማውቲ ዘሳኽዕን ፕሬዚደንት ሃገረ ቡርኪና ፋሶ ካፒቴን ኢብራሂም ትራኦሬ ኣጀንዳ መላእ ዓለም ካብ ዝኸውን እንሆ ነዊሕ ተዋርሕ ሓሊፎም። ምስ ጎና ጎን ግና ብሰላምን ዕብየትን ኣፍሪካ ዘይድቅሱ ምዕራባውያን መራሕቲ አፎምን አፈ ሚዲያታቶምን ኣብ ልዕሊኡ ጻዊዶም ሞቱን ሞት ሃገሩን እናብሃጉ ዘይጻወድሉ መሻነኽ ዳርጋ የለን። ይኹን ደኣምበር ደለይቲ ለውጢ መንእሰይ ኣፍሪቃ ንሕና ኣብ ጎኒ ካፒቴን ኢብራሂም ትራኦሬ ኢና እናበሉ ኣብ ጎደናታት ኣፍሪቃ ዘሚረምሉን ድጋፎም ገሊጾምሉን እዮም። ሕዚ ሃገረ ቡርኪና ፋሶ ኣብ ውሽጢ ሃገር ድኻ ዜጋ ከይህሉ ግዕዚና ብፍጹም ክተፍእን ዜጋታት ሃገር ኣብ ዓዶም ብዕግበት ክነብሩን ቀትርን ለይትን ኣብ ስራሕም ዘለዉ ለውጥታት ሃገር ድማ ዓለም ጉድ ካብ ዘብል ቀናን ኢሎም። ለውጢ ሃገረ ቡርኪና ፋሶ ጥራሕ ኣኹለ ይኮነን ዝብል ካፒቴን ኢብራሂም ትራኦሬ ኣፍሪካ ብሓደ ዓይነት ገንዘብ እትተዓዳደግ በሓደ ፓስፖርት እትንቀሳቀስን በሓደ መንግስት ትመሓደርን ሓንትን ጠንካራን ሕቡራት መንግስታት ኣፍሪካ ዩናይትድ ስቴትስ ኦፍ ኣፍሪካ ክምስርት ከም ዝደሊ በአዋጅ አፍሊጡ። ጋዜጠኛ ሳሊን ገብረስላሴ ንመዓልቲ ናጽነት ኤርትራ ኣስመራ ኣትዩ። አላፈ ተጋሩን ኤርትራውያንን በተስፋን ስጋትን ዘወዛገበ ነገረ ጽምዶ ድሕሪ ርክብ ኤርትራዊ ኣወለ ስዒድን ትግራዋይ ብርሃነ ገብረ ገርግስን ጠርዝነቱን ናኸረረ ኣጋፈርቱን ዓመረ ይኸይድ ኣሎ። ኣብ ዝሓለፉ ሰሙናት ለዓለዎት መራሕቲ ሰራዊት ትግራይ ማለት እውን መራሕቲ አርሚ 70 አርሚ 42 ካልኦት ለዓለዎት መኮንናትን ሓለፍቲ ወታደራዊ ስለላን ብዛላምበሳን ሱዳንን ሰጊሮም ምስ መራሕቲ ኤርትራ ከም ዝተራኸቡ እናተወግዐሉ ቀኒዩ። ድሕሩ ድማ ነበር ሓላፊ ወታደራዊ ስለላ ኢትዮጵያ ጌታቸው አሰፋ ንሕክምና ብዝብል ምኽንያት ብኤርትራ ኣቢሉ ከም ዝተሰገረም ተነጊሩ። ሕዚ ድማ ጋዜጠኛ ስታሊን ገብረስላሴ ንመበል 34 መዓልቲ ጽምብል ናጽነት ኤርትራ ክኽብር ኣስመራ ከም ዝኣተወን ምስ ኣወለ ስዒድ ከም ዝተራኸበን ዘርኢ ተንቀሳቐሰ ምስሊ ይጋዋሕ ውዒሉ። ዝድሌት ሕጂ ንፋለጦ ንተሓሓዝሃየ ስብራና ንዶምዶሞታ ፍትሕ ክቡራትን ክቡራንን ንሎሚ ዝሓዝናዮም ዜናታት እቶም ክትከታተልዎም ጽናሕኹም ይመስሉ ነይሮም። ንምክትታልኩም ካብ ልቢና መስግን። መደባትና ቀልጢፎም ክበጽሑኹም ላይክ፣ ሼር፣ ሳብስክራይብ በመግባር ቤተሰብ ኩኑ። ሰላም።